بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه من مالك ما أولاه الحليم الكريم. سبحانه من وال ما أرفعه الحي القيوم. سبحانه من رفيع ما أشرفه العلي العظيم. سبحانه من شريف ما أبسطه المنان العليم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا متواترا متواليا متسقا مستوسقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في العالم ولا منتقص في العرفان. ولك الحمد مما لا يحصى مكارمه في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحر والغدو والآصال والعشي والإبكار وبالظهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار. اللهم بتوفيقك قد أحضرتني النجاح وجعلتني منك في ولاية العصمة والرشاد. فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع الآئك محروسا لك في الرد والامتناع محفوظا لك في المنعة والدفاع عني. ولم تكلفني فوق طاقتي إذ لم ترض عني إلا طاعتي. فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الحكيم الكريم العظيم. لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولم تضل عنك في ظلم الخفيات ضالة. إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون. سبحانه من مالك ما أولاه الحليم الكريم. سبحانه من وال ما أرفعه الحي القيوم. سبحانه من رفيع ما أشرفه العلي العظيم. سبحانه من شريف ما أبسطه المنان العليم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا متواترا متواليا
متسقا مستوسقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في العالم ولا منتقص في العرفان ولك الحمد مما لا يحصى مكارمه في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحر والغدو والآصال والعشي والإبكار وبالظهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار اللهم بتوفيقك قد أحضرتني النجاح وجعلتني منك في ولاية العصمة والرشاد فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع الآئك محروسا لك في الرد والامتناع محفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني فوق طاقتي إذ لم ترض عني إلا طاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الحكيم الكريم العظيم لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولم تضل عنك في ظلم الخفيات ضالة إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون سبحانه من مالك ما أولاه الحليم الكريم سبحانه من وال ما أرفعه الحي القيوم سبحانه من رفيع ما أشرفه العلي العظيم سبحانه من شريف ما أبسطه المنان العليم اللهم لك الحمد حمدا كثيرا متواترا متواليا متسقا مستوسقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في العالم ولا منتقص في العرفان ولك الحمد مما لا يحصى مكارمه في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحر والغدو والآصال والعشي والإبكار وبالظهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار اللهم
بك قد أحضرتني النجاح وجعلتني منك في ولاية العصمة والرشاد فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع الآئك محروسا لك في الرد والامتناع محفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني فوق طاقتي إذ لم ترض عني إلا طاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الحكيم الكريم العظيم لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولم تضل عنك في ظلم الخفيات ضالة إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون